السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في القناة وصفات ام اسلام. اليوم غادي نصايبوا les mini cakes او les madeleines بالشوكولاط وبحبيبات الشوكولاط. وقبل ما غادي نبداو هذا الفيديو ما تنساوش تشاركوا معايا في القناة وكذلك الضغط على الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد. ونخليكم دابا مع المقادير وطريقه التحضير وفرجه ممتعة. بسم الله. عندنا جوج كيسان ديال الطحين، كاس مع مرش ديال السكر سنيده اي السكر حبيبات، نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال الحليب، خنيشه الفاني، قرصة الملحه، جوج خمارات baking powder 7 غرام 7 غرام، جوج بيضات، جوج معالق ديال الكاكاو د الشوكولات، وحبيبات الشوكولات للتزيين. نجيبو الاناء فاش غادي نخدمو، ناخدو جوج بيضات، نديرو قريصه د الملحة وخنيشه ديال الفاني، نخدمو البيض وخنيشه د الفاني وقريصه د الملحة. نديرو نص كاس ديال او كاس مع مرش ديال السكر ونخدمو. نخدمو مزيان. ندير نص كاس ديال الزيت ونخدمو. كيجيو خفاف وتيبغيوهم الوليدات الصغار ويديوهم معاهم للمدرسة، احسن ما ناخذوا هذوك اللي واجدين ديال الزنقة. ندير الحليب، ندير الكاكاو اللي عندي، ونخدم. كاس ديال الطحين الاولاني، ونخدمو بحال هكا. ندير الخميره baking powder، نزيد الكاس الثاني، نخدموها هكا. انا غادي نستمر خدمة بحال هكا ونتلاقاو ونشوفوا les moules فين غادي نديروه وكيفاش غادي ندير ليها الشوكولاط حبيبات. بعد ما كملنا الكيك كتجي بحال هكا. تناخذوا هاد اللاطه ديال les mini cakes وهاد الكويغطات ونستفوهم. ضروري من هاد الطاوه هذه، الا ما كانتش وحطيتي بحال هكا، حطيتيه الكاغيط هكا ودرتي فيه الكيك كيتخسر، كيجي عوجين ما كيصدقوش. ولكن هاد الطاوه هذه مع فيها هاد الشكل ديالهم تيبقى محافظ عليهم وتيجيو شكل زوين. نجيبو هاد الجيب اللي ما عندوش يكتفي غير بالمعلقه. حيدو هادي. ونعمرو. كنديرو هكا هي ثلث الارباع، كنخليو لها فين تنفخ. صافي هكا. نوريكم الشوكولاط حبيبات، تنديروهم هكا غير من الفوق كيف ما كتشوفوا. انا غادي نكمل الطريقة هكا حتى نسالي ونشوفوا كيفاش كتجي باش ندخلوها للفران. بعد ما كملت التعمار ديال les mini cakes ودرت لهم الحبيبات الشوكولاط بحال هكا، كنسخن الفران على درجه الحرارة 180 درجه، كنخليه حتى تيسخن وكندخلهم وكنقوص عليه العافية وكنخليهم يتنفخوا المدة ديال كل سيده وفران ديالها، وكل سيده وشحال د الوقت باش كطيب ليها الكيك. كطيب كيك عادية، ومنين يطيبوا نتلاقاو نشوفوا الشكل النهائي ديالهم. بعد ما طابوا les mini cakes ديالنا وخرجناهم من الفران كيجيو على هذا الشكل هذا. المقادير اللي عطيتكم كيخرجوا لينا 18 لوحده، كيحبوه الدراري الصغار يديوه ل goûter للمدرسة بحال هكا. الا بغيتي تزينيه باي حاجة بغيتي، تقدري ديري الكريم ولا ديري شي confiture وديري كركاعه اللي بغيتي، التزيين تيبقى على حسب الرغبة ديالك. ونتمنى تنال اعجابكم وما تنساوش الاشتراك معايا في القناة. انا نوريكم دابا كيفاش كيجي من الداخل. بالصحة والراحة، ونتلاقاو في فيديو اخر.